بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى. وفقنا الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء تكبير تكبير يا فرقان، ما شاء الله. هؤلاء المستمعون كأنهم على رؤوسهم الطيور، ما شاء الله. بارك الله فيكم، الله يكرمك، الله يسعدك، زادكم الله علما وعملا وفنا. نعم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. نعم. الله الله الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. قراءة رائعة، طراوة وحلاوة، جميل جدا جدا، ما شاء الله. فتحت القلوب والمستمعين. الله. أخرج منها ولأنعامكم. الله سبحانك يا رب. الله الله. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. صدق الله العظيم.